هذا البرنامج برعاية شيل في باور. اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو. موجودين اليوم في مراكش بوغ ان اسي اكسكلوزيف ان سوفي جديد 100% في الجام سيتروين هو السي 5 اير كروس. جينا حتى لهوني بوغ سون لونسمون مونديال اون اكسكلوزيفيتي باش نجربوه على طرقات صعب من الجبولات للصحراء. ما قبل هذا كالعاده سومير. في أوتو برو الجمعة هذه باش نزوكم للجنوب التونسي في مغامرة حلوة اللاند روفر جاغوار اكسبيرينس، وباش تتابعوا معنا فعاليات تونيزيا اوتوموتيف لا بروميير إديسيون دو سالون انترناسيونال دي كومبوزون اي بيس دو ريشانج. في النيوز باش تكتشفوا لونيك اكزومبلير نتاع لامبورغيني اس سي 18. في لوكازيون أوتو برو اخترنا لكم الهونداي اي اكس 35، وكالعادة لسي أوتو برو مع صدري اسكندر اللي جرب النوفو سي اكس اير كروس في مراكش. العادة تو باش تعرفوا كل شيء على الاكtualité اوتوموبيل في تونس وفي العالم مع أميرة والروبريك اوتو نيوز. الفا انترناسيونال نظمت للكليونات ايفينمون غير عادي يديني دي ستاندار انترناسيونو من تونس للقلب الصحراء. هو اللاند روفر جاغوار ام ان اكسبيرينس. لاند روفر اكسبيرينس موجود في العالم اجمع، اول مره دار رونج تنظموا هوني في بلادنا. زيد على هذا اللي كانوا موجودين في الايفينمون هذا لي مارك جاغوار موديليتا والكمان ام ان اون بروميير مونديال دونك اللي لمت سي 3 مارك في نفس الوقت ونفس البلاصه. لاند روفر اكسبيرينس هي تجربه وين نجموا نتعلموا لي باز دو لا كوندويت اوف رود تو تيران دونك، وين في نفس الوقت نجموا نكتشفوا اخر موديلات نتاع الماركه الانجليزيه. موجودين دونك ليفوك الديسكوفري سبور واخر موديلات لاند روفر اورانج كيما الفيلاغ والديسكوفري لا غروند نوفوتي في تونس. جاغوار كانت حاضره باللي برلين اكس اف وال4x4 نتاعها الاف بيس، ونتصور اللي اول مره في تاريخ الماركه الانجليزيه ان جاغوار مشات في قلب الصحراء التونسيه. الباركور بدا من الشوروم الفا انترناسيونال في اللاك ومشي حتى تكشي الجنوب دوز مطمعتها توزر بطبيعه، وتعدى زاد على جربه الكل في الكل 2000 كيلومتر في 5 أيام. بروميير ريوسي دونك ايفينمون هي اللي نحن المغرومين نكراها خلينا نكتشفوا لا جام رانج وجاغوار، وهي للتوريزم زاده ان تري بيل بوبليسيتي للبلادنا من عند الفا انترناسيونال. نبداو لي نيوز اوتو برو بالكونسيبت اوروس اس تي اكس لا فيرسيون سبورتيف نتاع الاوروس. une machine de course باش يكون فيها les équipements de sécurité اللي تفرضهم la Fédération internationale de l'automobile. تحت الكابو نلقاو موتور V8 بيتوربو قوته 650 زيلة. La nouvelle Porsche 911 تعرضت en première mondiale في salon de Los Angeles كيما تشوفوا côté esthétique le même design caractéristique de la marque أما la silhouette ولات plus athlétique. من داخل نلقاو un écran tactile de 10 pouces. Le Porsche 911 فيها système de commande et de réglage du châssis intelligent. Côté motorisation نلقاو la nouvelle génération تاع les moteurs à plat turbo-compressés 6 cylindres. L'optimisation des systèmes d'injection d'essence et la nouvelle configuration des turbocompresseurs جديدة والsystème de refroidissement de l'air de suralimentation يحسنوا من الرندمون تاع الموتور.
تويوتا كورولا جديدة رجعت في بلاصة الأوريس اللي عوضتها لمدة عامين. لا جام جديدة فيها 3 كاروسري، لا 5 بورت هاتشباك، لا برلين والبريك تورينج سبورتس. كوتي ديزاين تحسنت فيها بلوس دو روندور وولات أطول ب4 سنتي وهكا نلقاو بلوس ديسباس وجامب على الاريير. نلقاو 2 موتوريزاسيون ديسپونيبل، إيسانس 1.6 132 زيلة وإبريد 1.8 122 زيلة. توا باش تكتشفوا لي بروميير زيماج اللي قدمتهم اللامبورغيني متاع الموديل الجديد اللامبورغيني SC18. الموديل هذا اومولوغي بور لا روت، شوفوا فيه الخبرة متاع اللامبورغيني سكوادرا كورس. كيف ما تشوفوا لايروديناميك اكستريم، لي بريز دير فوق الكابو عندهم نفس ستيل متاع اليوراكان GT3 ايفو، لي زيل و لي زيلرون انسبيري من اليوراكان سوبر تروفيو ايفو. اللامبورغيني SC18 فيها موتور V12 قوته 770 زيلة وبواد فيتيس 7 رابور. وتوا باش تشوفوا ميكا هاكينين ancien pilote professionnel و champion du monde de Formule 1 في ماكلارين Formule 1 GTR في سيركوي لاغونا سيكا. نمشيو لأبو ظبي في الديرنيير مانش دو لا سيزون دو فورمول 1 وين صار اكسيدون في أول لو بروميير تور. لو بيلوت ألمان نيكو هولكنبرغ تقلبت بيه كرهبته الغنو، أما لحسن الحظ ما فماش أضرار بدنية. ديما مع الاكتواليتي في الفورمول 1، لويس هامilton لو بيلوت بريطانيك هو اللي ربح في أبو ظبي للمرة الخامسة. أما قبل ما تبدأ الكورس الممثل ويل سميث حاب يفضلك مع لو بيلوت وينحي له ستريس، ربطه في كرسي وما خليش يخرج. أما حسب ما نشوفوا لويس هامilton تفجع ولا ستريسي أكثر. تونيزيا أوتوموتيف سالون بروفيسيونيل تنظم من 27 إلى 30 نوفمبر وباش يتعاود كل عامين. الدورة الأولى نظمتها لا سوسيتي دي فوار انترناسيونال دو تونس en partenariat مع la Tunisian Automotive Association et le Centre technique des industries mécaniques et électriques. الصالون يجمع 90 اكسبوزون من تونس ومن الخارج من مختلف الأنشطة في مجال قطاع الغيار. En parallèle مع الصالون نلقاو Tunisia Automotive Day, des forums ou des workshops organisés par l'Agence de production de l'investissement extérieur et la Tunisia Automotive Association. احنا توا في البارك des expositions في الكرم à l'occasion de Tunisia Automotive, la première édition du salon international des composants et des pièces de rechange. اقعدوا معنا باش تعرفوا أكثر تفاصيل على les exposants و les produits متاعهم. On est présent avec ces 2 véhicules pour montrer le produit tunisien, que nos voitures sont équipées de produits made in Tunisia. Gema est une société italienne installée en Tunisie depuis 15 ans. Vous produisez quel type de produits pour le secteur automobile? Gema c'est composé de 2 business units. Une première business unit où on fait extrusion par formage carring fuel, c'est-à-dire tous les tuyaux qui transportent liquide à l'intérieur de la voiture. Et la deuxième unité, que c'est d'injection plastique pour toutes les composantes très techniques à l'intérieur de l'auto-voiture, qui peut partir de composantes plastiques en fonction mécanique, à goulot de câblage, à transport liquide aussi. On a plus de 10 000 références et ça, c'est des références qui sont multimarques. نحكيو على toutes les marques, مش Peugeot, Citroën, نحكيو على les marques, le parc automobile européen, tous les constructeurs européens. On couvre à 95% le parc automobile européen. Marquardt est une société allemande تصنع les pièces électroniques automobiles et non automobiles. أعطينا فكرة على السوسيتي دي. Marquardt c'est une société allemande qui fait partie d'une multinationale allemande زايدة موجودة dans 16 pays avec 19 sites en tout. C'est le seul site موجود في l'Afrique اللي موجود عندنا في تونس et موجود depuis 91. Donc, par exemple, c'est un produit Marquardt, c'est un lève-vitre pour la voiture présidentielle française, les DS7. Nous sommes aujourd'hui sur le stand de la SIAM, notre fournisseur d'amortisseurs tunisien pour notre Peugeot Pick-up et les Trafi Hone Bahdena, montage tunisien. On a 2 marques d'amortisseurs, femme à Record ou femme à la marque SIAM. Avec les 2 marques, on exporte également donc 80% de notre production
en Europe, en Nord-Afrique. Et on travaille avec les constructeurs automobiles. Sur le marché local, on est très fiers de pouvoir produire des amortisseurs pour des fabricants de véhicules. تنسوا اليابان اختارتنا عمناول على خاطر هي بلاد صغيره تونس تعرفوا فيها 1.6 مليون سيارات وانما معناها تختارونا احنا بيسك خاطر عملنا ان كرسيس حلو برشا من 2010 حتى ل 2018. كهرباء هي لها تو دانتيغراسيون دو 58% مصنوعه في تونس. نجيبوا نحن من خارج مثلا الموتور نجيبوا الميكانيك، اما الباقي الكاروسري الشاسي الكابلاج الفيتراج لي جوان لو ريزرفوار لي سسبنسيون هذا كل مصنوع في تونس. البروتوتيب هذا تصنع في ليكول ناسيونال دانجينيور دو سفاكس والبيوت نتاعو البارتيسيباسيون في الكومبيتيسيون شي الايكو ماراثون. الكومبيتيسيون هذه الكونسيبت نتاعها انك تمشي لو ماكسيموم دو ديستانس افيك لو مون دو كاربيرون. مهم هوني نحكيو 80,000 موطن شغل، دونك عنده طاقه تشغيليه كبيره برشا القطاع هذا. نحكيو على قطاع ينتج حوالي 6.5 مليار دينار توانسه، هذه الارقام تاع 2017 2018 ان شاء الله باش تكون اكثر من هكا فما نمو. نحكيو على طاقه تاع تصدير تاع 6 مليارات توانسه، دونك تقريبا 6% من الاقتصاد التونسي نتاعنا في القطاع هذا. تقريبا 15% نتاع الصادرات نتاعنا هي من القطاع هذا. تقريبا كيف 15% من مواطن الشغل في قطاع الصناعات المعمليه في القطاع هذا. تتذكروا يوم السبت انه السيد رئيس الحكومه بدا المبادره نتاع التشجيع نتاع لو ميد ان تونيزيا، الصنع والمنتوج التونسي على كل المستويات، ودايوغ كان راكب في الكهرباء هذه اللي هي نشوفوها ليتا بروت هنا. سيما دي جمعة هذه لا بروميير اديسيون تاع تونيزيا اوتوموتيف، اش قولك في الصالون هذا؟ هي مبادرة طيبة، تعرف اللي صناعة السيارات في تونس صناعة متقدمة، العباد ما تعرفهاش، اللي حتى في الناتج القومي تفوت ل 5%. أنا لهنا زاد نحب نعدي ميساج، راهو فما المشاكل وصحيحة المشاكل ويلزمنا نتلهاو بها ويلزموا تلفوا عليها، أما فما برشا نجاحات، فما بني قاعد تفاؤل، برشا تفاؤل لأنه فما برشا نجاحات، فما برشا إنجازات. تونس هي ثاني أكبر مصنع لقطاع السيارات في إفريقيا ومن أهم لي فورنيسور دو لونيون أوروبيان. صناعة قطاع السيارات مهمة ياسر في بلادنا وعندها دور إيجابي في الاقتصاد التونسي، تساهم ب4% من الناتج الداخلي الخام. المجال هذا يشغل قرابة 80,000 عامل، ونذكر خاصة اليد العاملة المحترفة، وعنا زادة لي زانجينيور اون ايكيبمون اوتوموبيل اي الكترونيك المتميزين.